السلام عليكم ورحمة الله. معكم محمد خليل من قناة بيكام انجينير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا باساج دو بارامتر. عندنا في الالغوريثم عندنا دو جونغ ديال الباساج اولا دو تيب. عندنا الباساج باغ فالور، يعني كنديروا الباساج غير بديك القيمه ديال داك الفاريابل، وعندنا الباساج باغ ادريس اولا باغ ريفيرونس، كيتسمى باغ ادريس اولا باغ ريفيرونس اللي درتيه في السميه ماشي مشكل، يعني كنديروا الباساج بالادريس ديال داك الفاريابل ماشي بالفالور ديالو. دونك le passage par valeur, quelqu'un s'est dit, dans ce type de passage, le paramètre formel reçoit uniquement une copie de la valeur du paramètre effectif. Donc, فاش كنديروا مثلا واحد الفونكسيون، يعني بحال في لا ميموار كتخاض غير واحد الكوبي ديالها. اللي بغى يفهم مزيان في هادشي يشوف الدرس اللي شرحت في السي جو بونس 100 لا مش 105 102 كنظن، سميتو لا ميموار، وغتفهمو مزيان. فاش كنديرو باساج باغ فالور، يعني بحال كتكريا لنا واحد داك البروغرام كياخذ لنا واحد الكوبي كيديرها في واحد ليسباس ميموار كتسمى ستاك، كيدير فيها دوك لي زيشونج. ولكن اون فوا كنخرجوا من الكوبي، اون فوا كنخرجوا من لا فونكسيون، يعني بحال تكون هذيك ديكلاراسيون، دوك لي فاريابل تيكونوا لوكال، اون فوا كنخرجوا ما كياخذوش معاهم ديك القيمه ديالهم، يعني داكشي كيتسمى هذا غير باساج باغ فالور ماشي باغ ادريس. دونك عندنا هنا الالغوريثم ديال باساج باغ فالور. لاحظوا عندنا واحد الفاريابل ان اللي هو دو تيب اونتي، ودرنا واحد البروسيدور اللي سميتها دوبل. الدوبل عندها واحد البارامتر ا، شنو هو؟ كتروتورني لينا ا فوا 2، يعني كدير الدوبل ديال ا، بعد قلنا ليها افيشي ا، ومن بعد عندنا ان كتساوي لنا 5، وعيطنا على ديك الفونكسيون دوبل ان كتساوي لنا 5. نورمالمون عندنا الفونكسيون ان خاص 5 في جوج، يعني فاش نافيشيو ان دونك خاصها تكون لنا هي 10. قالك سيدي cet algorithme définit une procédure double pour laquelle on utilise le passage de paramètres par valeur. Lors de l'appel de la procédure, la valeur de paramètre effectif n est recopiée dans le paramètre formel a. La procédure effectue alors le traitement et affiche la valeur de la variable a, dans ce cas 10. Donc وسط من هاد اللي درنا لافيشاج ديال هاد البوكل ديال هاد الفونكسيون لداخل منها كتافيش لنا 10، ولكن من بعد لابيل هادي اللي كنديرو هنا ديال البروسيدور، الالغوريثم افيش لا فالور دو لا فاريابل ان دون سوكا 5. هنا غادي افيش لنا 5 في عوض 10. ولو بغيتو تاكدوا من هادشي غتقلبوا على الفيديو اللي شرحت في لونغاز سي اللي سميتو باساج باغ فالور، وغادي نتفهموا. دونك هاد لا بروسيدور قالك نو موديفي با لو بارامتر كي باسي باغ فالور. دونك كما عودتكم نرسمو شويه باش نحاولوا نفهموا. لما نضربو تماره كوبيو الالغوريثم. نقدروا دابا نقسموا الالغوريثم ديالنا على جوج. عندنا الغوريثم هذا هو لو نو ديالو، وعندنا واحد البروسيدور اللي هي هذه، عندنا واحد الفونكسيون اللي هي هذه. دونك مثلا هنا دوزنا في لي بارامتر مثلا 5. وسط من الفونكسيون شنو كيوقع لنا؟ ا غوسوا، هاد ا اللي هي قلنا عطيناها في البارامتر هي 5، يعني غوسوا 5 فوا جوج، يعني شحال كتولي في ا 10. يعني في هاد لافيشاج هذا افيشي لينا 10 حتى لهنا مزيان.
دونك فاش عيطنا لهاد الفونكسيون هادي درنا عطينا ان هنا كتساوي لنا 5. يعني هنا غير كان ممكن نعطيو اي رقم، ولكن هنا يعني كنعطيوها اللي بغينا في لي بارامتر اي رقم عطينا. لا هنايا في هاد الدوبل يعني فاش عيطنا لهاد الفونكسيون غتافيشي لنا 10، ونورمالمون خص يوقع له الدوبل. داك الخمسة هي غتافيشي 10 وخص يوقع له الدوبل. يعني فاش نجي نافيشي لا فالور ديال هاد الان غنلقاه مازال 5. يعني هذا هو اللي كيتسمى يعني بحال داكشي تخدم ليا في هاد الكوبي هادي. يعني هاد الكوبي هادي كتخدم يعني في البروغراماسيون في واحد ليسباس ميموار سميتها ستاك. يعني هذيك ليسباس ميموار اللي سميتها ستاك تتكون قلنا صغيره بزاف يعني كتكون فولات دغيا كطير. يعني بحال كتخدم غير لوكال. اون فوا كتسالي من هاد يعني فاش عيطتي لهاد الفونكسيون عطاتك 10، ولكن وسط من المين بروغرام ديالك الاصلي برينسيبال ما وقع والو، يعني كتبقى ديك لا فالور ديالها هي 5. ويمكن لكم تاكدوا من هذا الشيء الا مشيتوا لونغاج سي كما قلت لكم تلقاو واحد الفيديو شرحت فيه هذا الباساج باغ فالور. دونك هادشي اللي كان في الباساج باغ فالور، كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه. لا فيديو جاي ان شاء الله نشرح لكم باساج باغ ريفيرونس ولا باغ ادريس باش تفهموه حتى هو، باش ان شاء الله ندوزو لي ستركتور. الى هنا كينتهي لا فيديو ديالنا. نشوفكم على خير ما يرام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.